سلام صحاباتي، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديالي. البنات سمحوا لي بزاف، شحال ما درت لكم، صورت لكم في يوتيوب على ود رمضان داز عليا، ما نكذبش عليكم، مرض و stress وبزاف د الحوايج وبزاف ديال المشاكل. داكشي علاش البنات ما صورتش لكم كاع رمضان، وانتم عارفين في رمضان الاخر ديالو كيكون الخدمة في الصالون. داكشي علاش انا قلت ما غاديش نصور في رمضان، ولكن ما رمضان غنبقى ديما نصور لكم. البنات شجعوني وميرسي بزاف البنات على الميساجات ديالكم: فاطمة الزهراء صوري لينا، فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء مالكي، فاطمة الزهراء. ولكن هاد المرة البنات جيت لكم بفيديو زوين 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 بزاف. البنات بكثرة المشاكل اللي دازوا في رمضان وكندوز في شي مشاكل شوية صعاب، قلت غادي نمشي للبحر. وشحال من مرة كنحلم بالبحر البنات، ما عرفتش شنو هو زعما البحر في الحلم. ديما كنحلم براسي كنعوم في البحر، وانا اصلا باغا البحر. ديما كنقول دريات يلا نمشيو يلا نمشيو يلا نمشيو، ولكن دابا قررت غادي نمشي بوحدي. انا صيفط لهم ميساجات ما بغاوش يجاوبوني. المهم جيت بغيت نخرج الطاقة السلبية اللي دزت فيها باش نبدا واحد الطاقة ايجابية وواحد الحياة اللي زوينه. خديت قرار زوين باش ما نبقاش كاع المشاكل اللي غادي يجيني يطيحني. انا من نوع البنات اللي اي مشكل كيجي كيطيحني. صافي خديت قراري النهائي، غنبدا حياة زوينة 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 زوينه، واللي دارها الله هي اللي كاينه البنات. المهم كنت بغيت نوريكم في رمضان، درت لكم واحد الفيديو mais ما كتبش اللوحو باللي انا البنات خديت واحد الحاجة اللي هي كنت باغاها شحال هادي، بالحكم الظروف اللي كانوا عندي كنت شوية مزيره ما خديتهاش، ولكن خديتها في رمضان وكنت بغيت نصور لكم فيديو فيها وصورته البنات، والله حتى صورته mais ما كتبش اللوحو لكم، ما عرفتش علاش، حيت قلت لكم رمضان داز عندي ما نقولش لكم هي هذيك. ولكن في هذا الفيديو البنات غنوريها لكم، غتخليو هاد المفاجاة اللي غندير لكم في هذا الفيديو حتى نسالي البحر. هذا باش مفاجاة ثانية البنات، وبقاو معايا. انا دابا البنات لبست كسيوتي كسيوه وهزيت البوركيني ديالي، ها هو هزيت البوركيني وغادي نمشي للبحر البنات. باغا نمشي للبحر ونخرج الطاقة السلبية، وان شاء الله غنجيب طاقة ايجابية. كيجيكم البنات واخا كنبان مشي هكا شوية، ولكن راه قاضيه الغرض. نتوما البنات درت صايبت حجباني قاديتهم ودرت écran ديالي ديال الشمس صافي. شوفوني ضاحك وكيقولوا بخير، تا واحد ما عارف بلي راه قاسيت كتير. بركي غتحسدني خويا، بركي غادي تغير وما خيتش وكير. البنات شوفوا هذا الجو شحال واعر، عرفتي كاينه انا بوحدي في البحر، بوحدي بوحدي صراحة، خاصني السلام. حتى هي الجو كيعجبها بزاف، عرفتي داكشي فن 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 فن، زعما الطاقة السلبية تحيدوها غير في البحر صراحة. صراحة كاين بعض النوع ما كيبغيش يخرج لراسو، كيقول لك لا ما نخرجش وهادي وانا ماني انا وحيد، ولكن صراحة كاين بعض المرات كتضطري تخرجي لراسك باش كتبدلي الجو. انا وصلت للبحر شعري ما بغاش يبرد، مشات لا مطيرات. عرفتي البنات بكثرة البرد اللي كاين طاح ليا التليفون من الفوق، طيروا البرد. بنات شوفوا البوركيني ما كثرتش معاه غلاديش بزاف، شوفي الدموع دموع كثرت البنات ما غلاضيش بزاف، ما غلاضيش بزاف، ما بغاش يطلع ليا البوركيني بزاف. شوفوا البوركيني البنات، اش واحد الجو واعر واعر. شوفوا البنات البحر واش بارد بارد ولا راه بارد. دابا هو كيبان من بعيد بحال piscine. والله حتى زوين، والله ما بارد البنات، واعر واعر. هادشي داك الشيء اللي فيا لداخل راه داكشي اللي تخوتي تخوتي تخوتي. هنا البنات غنمشي. البحر معايا. بحر واعر، هادشي ما باردش، واخا الجو بارد ما بارد. شوفوا البريس ديالي، البحر واعر، هادشي واعر، الطاقة السلبية كتحيد. هادي هي الحياة صراحة. في الصيف باش كيدخل شهر 8، عشان انا مع الرملة ما عنديش مع البنات نتمشى فيها، كنسخف يا خاصني الصراحة نتريني حيت ما بقيتش كنقدر نتمشى. كنهضر معاكم صافي راه قريبي قلبي يسكت. عرفتوا البحر واعر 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 احسن من الصيف. الصيف كيكون الصهد وباش كتدخل للبحر وكتخرج كيجيك البرد بزاف. دابا والله ما فيه البرد. شوفوا البنات الريسيل، شوفوا واحد الغمامة كبيرة، هادشي ديال الشتا، هادشي تكون الشتا كتصب وكتعوم واحد الجو خطير. المهم دابا البنات غادي نمشي للحمام، هزيت معايا حوايج الحمام. عرفتي هاد التبحيره كتفكرني في واحد النهار يلا بديت كنسوق، كريت انا وسلمى واحد طوموبيل وجينا كرينا نهار، داك النهار خرجنا منه مشينا لعمنا بحر ومشينا للحمام وخرجنا. هذاك النهار ما بغاش يسالي، تفكرت دابا كون كانت معايا صاحبتي، ولكن ماشي مشكل نعوضوها مرة اخرى. المهم بقاو معايا البنات، دابا غادي نمشيو للحمام، غدوزو معايا النهار كامل، بقاو معايا البنات. يلاه قلت لكم يا شي بحيرة تكون فيها الشتا والبحر، شوف واحد الجو شحال واعر. انا فرحانة والله، فرحانة بزاف. شوف الشتا فرحانة فرحانة. شوف حالتي كي دايرة، شوف الكليب كيدورو عليا، كليبات زوينين، وانا الشتا كتصب وانا شي تبحرت صافي. الطاقة السلبية تحيدات وبدات غنبدا حياة جديدة ان شاء الله. شوف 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 شوف، انا غنخليكم هكا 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 هكا. هاد التحميمه البنات شحال فنه فنه فنه. ديت الحنة، انا اصلا معروف عليا هادشي ديال ال gommage والحنه قهوة، عرفتي واحد التحميمه فنه. يلا خرجت دابا غنطلع الصالون، نشف شعري ونقول لكم حتى البرومو اللي كاينه البنات، برومو زوينة بزاف، ومرحبا بكم كاملين وبقاو معايا هذا النهار ان شاء الله. شو طاحوا لي الدريات الطفال، ولكن الصراحة انا اللي ضربتو مع الطوموبيل، مع واحد الباب، مع الباب ديال الطوموبيل. المهم بقاو معايا هذا النهار، اشنو غادي ندير اشنو غادي نعمل، ولكن باقي المفاجاة تنوريها لكم. انا بالنسبة لي مفاجاة وتنشوفوا مفاجاة. شوفوا البنات الحبوب اللي ولا لي فوجي، زعما راه ما كانش كينوض ليا الحبوب في وجهي كاع. جيت الصالون دابا غنشف شعري وغنقول لكم حتى البرومو اللي كاينه. المهم بالنسبة للبرومو، بالنسبة للبنات البرومو كاين دايرة لكم faux ongles permanents sans design 40 درهم وبال design 50 درهم. كاين pack pédicure و manucure و pose permanente 100 درهم، و soin visage 100، soin cheveux 100، اي شعر brushing 20، واي شعر bouclé 30. غنفكر لكم la cire complet 150 درهم، coloration ديال الشعر 150 درهم، و les mèches بال bonnet، سمحوا لي على الصداع، les mèches بال bonnet ابتداء من 150، وبال papier ابتداء من 200 درهم. وبروتين ابتداء من 300 درهم البنات، ومرحبا بكم كاملين. البنات انا صوبت دابا شعري وجيت عند سلمى باش نكملوا ال vlog، نكملوا الخريجه. باقي ما تغديتش، غنخرجوا نتغداو وما عرفتش غنديروا اخر، نقدر ناخذ شي حاجة ما عرفتش. المهم البنات ما درت والو، دايرة لا مكياج لا والو، عرفتي كنحس بالمرض داخلني وحق الله. بنات زعموني ندخل la salle، عافاكم عافاكم. البنات اما احسن سناني ولا فاش كندير السمايل؟ شي سنيناج سنيناتي مقادين الصراحه. هيا سلمى جات. هاي les amis، كدايرين؟ لاباس عليك؟ ما عرفتش انا كنت ناعسه، تجي عندي فاشي قالت لي جي نخرجوا انا وياك، وانا نقول لها حيت انا ماشي من العاكزين، خاصني يقول يلا نخرجوا ونخرج. نمشيو ناكل. ايوا نخرج انا وصحيبتي، واخا هي غداره مشات للبحر ما داتنيش معاها. والله شي صيفط لها message وما ناعسه. جاوبتنيش. جي عندي فيقيني علميني ديري شي حركه، انا ماشيش بحر خليني. عرفتي والله هي كتمشي هي تبحر اقسم بالله. عرفتي واحد التبحيره واعرة صاحبي، نمشيو للحمام. مشيت للحمام، ماشي هادشي كامل انا مصباح وانا ناعسه. دغيا ساليت باش تصوب شعري ايوا وقلت للدريات les promos اللي عندي في الصالون. هاي هاي. مرحبا بكم البنات. كامل. كامل اختي. ودابا غنمشيو نتغداو، انا راه مغديه وحيت لا. انا صديقه وفيه غنعاود نتغدى معاها، ماشي حيت فيه الجوع. ضروري. غير حيت صاحبتي قالت لي يلاه تغداي معايا. حيت صاحبتي ولات كتاكل بزاف. طلع حرام، البارح مشيت تغديت انا وياك، كلت ما كلتي ما كنت بقيتي كتشوف فيا. 5 الصباح. كان فيا الجوع وحق الله كنت كنموت بالجوع. يلا دابا غنمشيو ناكلو les pâtes عند الحاج فاتي غتساق بيا، عرفتي انا فرحانة حيت فاتي سايقه بيا، وشحال ما ساق بيا شي واحد. يلا سيري على الله، ديري لي موسيقى وخليني انا نتصور كيف ما كنت معايا، ما كتبقاو تصوروا انا كنصور، اليوم انا غنتصور وانت غتسوقي. كنت كتقول دابا البنات انا دابا كنمشي شي بلاصة ما كنعرفش نكوموندي ولا شي حاجه، كنجيو عند بن الحاج كنقول لها شوفي انا بغيت الحمراء تاخذي الكحله. ولا انا بغيت الكحله وانت خدي البيضاء. دابا قلت لها خذي الحمراء وشي حاجة اخرى. هادشي باش معلماهم. نوضي قولي لي عطيني كاربونارا و شنو سميت الحمراء؟ مطيشه كفته مطيشه. Bolognaise، قولي لي عطيني bolognaise، عطيني كاربونارا. والله قوليها لي انا. لا اختي باش نضحكوا عليا ما نقولهاش. واش تجي مرة جيبها تقولي لي الحمراء والكحله وهيك. والله تنقولها لي ماناش فيها، قولي صوص بيضاء وصوص كحلة. صوص بيضاء صوص حمراء، والله شنو نقولها لي؟ انا سيري قوليها لي. قلت لك صاحبتي عطاها الحمراء، انا ما كنت تاخذها. هذا البنات اش فيها، هو اللي يبقى على طبيعته. راه انا هكا البنات اش فيهم. ندوق الحمراء. شوف احنا راه ماشي اول مرة ندوقها صراحه، ديما كناكلها. بسم الله. واعرة. ديال اول مرة، اول مرة غتاكليها. شحال ديما انا ما في الحال ما كدوش ليا. قولها شفتي في الحار بزاف. ما نقدرش ناكل مع هاد الحال كتجيني باسله. واو هادشي واعر. ندوقو مع سلمى دابا هادشي ان شاء الله ما غتبقى فيه حتى حاجه. حيت في هاد المرة غتاكل كلشي. هي. قال له ما فيش الجوع هذا، بغيت ناكل معاك نقول لك خاطرك وصافي، انا ما فيش الجوع. البارح قلتي لي البارح كان فيه الجوع. قلتي لي بديت كنشبع بديت كنشبع، حط لك المقله بديت كتقول لي شوفي شوفي شوفي. ياكي ايوا شكرا، الله يرحم بالوالدين. البنات ما كملتش التصوير انا وسلمى، مني كلينا ما صورتش صراحه، انا عييت بزاف مبقيتش قاده نصور، و surtout فاش كنتلاقى انا وسلمى ما كنبغيوش نبقاو نصورو، كنخلقوا الحياة. مشينا للراكوبه بقينا جالسين كنتحتو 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 صراحة حتى داز الوقت وجينا. جيت للصالون باش نوريكم المفاجاة البنات. انا بالنسبة ليا واحد الحلم ديالي تا هو حققته، وقولي كي جاكم البنات في les commentaires، ديروا معايا. واش نتوما البنات الله يسهل عليكم كاملين والله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم، واللي بغات شي حاجة الله يحققها لها. البنات قولي في ال commentaire كي جاكم. ها نتوما البنات مديوش على الباليزه، كانت تهرست ليا، ما شريتهاش باريس راه هي تهرست ليا، ما عرفتش كيفاش هرستها. المهم البنات قولوا لي مبروك. ايوا البنات انا وليت دابا make-up artist، قولوا لي مبروك اللي كيف ساره. ومرحبا بكم البنات، غندير لكم واحد les prix زوين، بالحكم يلاه بديت بغيت ندير لكم واحد les prix زوين مشطو مكياج ان شاء الله. غادي نقول لكم. الثمن. بالنسبة les invités دايرة لهم 150 درهم البنات، ثمن زوين. هانتوما البنات خديت كاع les produits Huda Beauty، Huda Beauty، خديت كلشي خديتو. ها هما les fonds de teint. المهم كبداية الحمد لله حققت الحلم ديالي الثاني، الحمد لله. غيسالي الفيديو هنا، كنقول لكم بسلامه عليكم البنات، وبقاو تقول لي ديما البنات ديري لينا les vlogs كل سيمانه باش تزعموني وصافي. بسلامه عليكم، كنتمنى يعجبكم ال vlog ديالي. مواح عليكم، bye bye.